لاله ومولاتي، ومرحبا بك معايا في اكبر محل خاص بالاواني عند تخفيضات الحسين، اللي غتلقاي عنده اي حاجة خصاتك اختي في الاواني، من المعالق الفراشات حتى لاكبر حاجة، موديلات اخر الصيحات في الماعن، واكيد باثمنه هرس دقدق. المحل كبير كيف ما كتشوفوا. ما كرهتش البنات ندير لكم جولة على pièce pièce، ولكن باش ما يجيكمش الفيديو طويل غنعطيكم لمحه لمحه وغير شوية من بزاف. اما المحل كامل فيه promotion، واللي حطيتي عليها يديك غتكون ناقصه في الثمن. بدلا اختي ما تمشي لمحل اخر وتجهزي من كوزينتك، جي عند تخفيضات الحسين وغادي تجهزي كوزينتك وغتوفري 50% على الثمن. وشيط يا اختي دائما تشيات مع متجر ليلى. وبالنسبة للنعت ديال تخفيضات الحسين راه كاين في المحاميد، غنخلي لكم النعت ديالو في الاخر la vidéo. ما نطولش عليك، ما كرهتش اختي ندير لك جولة ونبين لك pièce pièce، ولكن باش ما يجيكش الفيديو طويل انا غنعطيك غير لمحه لمحه وتجيو ان شاء الله واكتشفوا كلشي على خاطركم. اهم حاجة جميع انواع الاواني راه فيهم ثمن هراس دقدق. وغنبدا معاك باول عرض اللي كاين في البرارد، براد inox اختي، اخر ما كاين في الصيحات، موديل جديد اختي، شي حاجة ديال الضياف وهماويه، اللي فيه الحجم الكبير والحجم المتوسط والصغير. normalement الصغير غيبقى لكم دابا غير ب 99 درهم، راه ثمن هرس دقدق فيه. بالنسبة للمتوسط غيبقى لكم ب 110 درهم، وبالنسبة للكبير غيبقى لكم ب 120 درهم. دابا غتقول لنا الثمن شحال دايرين في السوق السي الحسين؟ الصغير شحال داير في السوق؟ 130 درهم. دابا غيبقى لكم ب 99. هذا 150 درهم. دابا 110 درهم. هذا 180 درهم. 180 درهم في السوق، غيبقى لكم دابا ب 120 درهم فقط. هنا اختي عندنا موديلات ديال الكيسان اللي كان الثمن ديالهم كيتراوح ما بين 80 حتى 90 درهم، وكاين موديلات اللي كانوا بكثر. دابا كلشي شي على شي، اي موديل طاح لك في بالك ديال القهوة ديال اتاي كلشي 59 درهم. موديلات رائعين البنات. وشوفوا لي هذا الموديل هذا اللي الان داير 80 90 درهم في المحلات، هنا كذلك 59 درهم، كيجي غزال. هذا ديال اتاي ولا القهوة الحسين؟ بجوج، اتاي قهوة كيف؟ بجوج. اتاي قهوة بجوج. ما شاء الله رائع. شوفوا لي كذلك كاين هذا الموديل حتى هو 59 درهم، هذا كيجي فيه اللوينات. هنا كاين الناس اللي كيبغيو شي حاجة هكايا اللوينات غير في التحت ديال الكاس. كذلك كاين هذا الموديل هذا اللي غزال، هذا موديل جديد حتى هو، وكاملين راه نفس الثمن. قربوا معايا باش تشوفوا هذا الموديل زوينة البنات، حتى هو 59 درهم. وكاين فيه حتى ال simple كذلك، كاين موديل ديال السبوله، المهم شي على شي 59 درهم. جوج ترموسات وغير 59 درهم. فين هادشي؟ عند تخفيضات سي الحسين اللي كتلقاو عنده موديلات اخر الصيحات. اي موديل طاح لك في بالك اختي ديال الترموسات غادي تلقاوه. كما قلت لكم هذا الموديل هذا فيه واحد ديال الحليب وواحد ديال القهوة اللي داير 80 درهم في المحلات، دابا هنا جوج اختي ب 59 درهم. كاين فيهم الابيض وكاين فيهم كذلك الكحل ديالهم، حتى هو فيه الصغير وفيه كذلك حتى الكبير، هادو 59. هاد الموديلات اللي كتلقاو حتى هما شحال دايرين في السوق؟ 130. 130، دابا promotion 99 درهم. ودائما كيجيو جوج ترموسات، كاين هاد الزواقه هادي وكاين كذلك هاد الموديل هذا اللي كيجي حتى هو خطير. شوفوا ليا هذا تا هو اخر ما كاين، وكذلك جوج ب 99 درهم بدلا من 130 درهم. هاد الموديل هذا الناس اللي كيبغيو ال inox، كاين هذا تا هو فيه جوج وغيبقاو لهم بشحال السي الحسين؟ 120 درهم. بدلا من شحال؟ 120 درهم. شحال دايرين في السوق؟ 180 درهم. من 180 ل 120 درهم، حتى هو واحد كبير واحد متوسط. هادو كذلك حتى هما نفس الثمن، غيبقاو لكم ب 120 درهم. 33 pièce وغير ب 99 درهم اختي، الثمن هرس داك في هادو. هادو معروف حتى هما اخر ما كاين والثمن ديالهم طالع في السوق. كتلقاو عندهم اي حاجة كتخصك اختي في المعالق، ها نتوما بحال هادو المغارف، كتلقاو كذلك هادو ديال العبار، كاين فيها كذلك الطراب، كاين فيها هذه ديال القلي. المهم اي حاجة كتخصك بالنسبة للمعالق، هذه كذلك ديال الحلوة. 33 pièce كاملين 99 درهم، وراه فيهم كذلك حتى اللوينات. وتحطيم الاسعار في ال hachoir اللي كتلقاو في المحلات ب 150 درهم، اليوم غير ب 95 درهم. اجيو تشوفوا معايا الموديل كي تيجي ما شاء الله، كيجيو فيه بزاف ديال الماس. شحال من موس؟ تقريبا شي 5 سي الحسين ياك؟ والطراب. والطراب ها هو الطراب ديال البيض، راه inox، ها هو الموتور ديالها، ماركة اللي هي معروفة. ها كيف تتجي هادي، الاستعمالات ديالها معروفة، ديروا بها البصلات، تحل لكم اللحم، تردو كفته، اي حاجة. مهم عملية وزوينه وضروري تكون في اي كوزينه. نذكركم من 150 درهم غتبقى لكم بشحال السي الحسين؟ 95 درهم. 95 درهم فقط. كاين كذلك promotion في هذه ديال العطريه اللي فيها 10 القراعي كيف ما كتشوفوا، غزاله. هذه عملية هي فيها جوج الالوان، كاين فيها ال gris هذا. وكاين فيها كذلك الذهبي اللي كانت دايرة والان في المحلات 150 درهم، دابا غتبقى لكم عند السي الحسين ب 120 درهم فقط. كذلك promotion في جوج ديال les marques ديال الطحانات اولا العصاره. كاين الموديل الاول هو هذا، ها هو الشكل هذا ماركه، حتى هو كيجي مع الراس ديال العطريه اولا الطحانه ديال العطريه ومع الطحان ديال العصير. كذلك الموديل الثاني حتى هو كذلك كيجي مع الراس ديال العطريه والراس ديال العصير، وها كيف تتخدم. هادو normalement راه الثمن ديالهم ما بين 130 حتى 150 درهم كل وباش كيبيع. اليوم هنا عند السي الحسين سوا بغيتي هذا الموديل سوا هذا راه ثمن موحد 99 درهم فقط. ودابا نشوفوا معكم الطحانه الوحش حتى هي اللي معروف الثمن ديالها في السوق واصل حتى ل 300 درهم. هذه خطيرة الا خديتيها نساي اختي الماكينة تخسر ليك، تطحن اي حاجة. راه الناس داروا فيها تجارب كيطحنوا فيها الزاج، ولكن راه خطيرة في الطحين. هذه شحال من واط السي الحسين؟ 1000 واط، 1000 واط. 1000 واط. هذه 2 لتر كما كتشوفوا الثمن ديالها من 300 درهم ل 160 درهم. 160 درهم. كاين كذلك حتى الطراب حتى هو فيه promotion زوينه. هذا الطراب ديال الحلوة حتى هو غيبقى لكم ب 49 درهم. ومن الحوايج الضروري اللي خاص يكون عند اي وحده اختي هي l'aspirateur. صراحة كتهنيك، واخا كتقولي لا شنو هو الدور ديالها الطبقة ديال الغرض، ولكن نهار تجربي l'aspirateur غتولي تعكزي على الشطابه عملية وكتسهل عليك دغيا تشطب وكتجبد حتى القنات. هذه خطيرة، هذه اخر الصيحات دابا كلشي العيالات كيقلبوا عليها. الثمن ديالها اللي دايرة في السوق 350 درهم، هنا عند السي الحسين راه غتبقى لكم غير ب 280 درهم promotion. كاين فران كهربائي حتى هو الحجم ديالو متوسط، هذا حتى هو شحال دايرة السي الحسين في السوق؟ 500 درهم. دابا غيبقى ب 400 درهم. كاين كذلك ال air fryer، هذه air fryer وفي نفس الوقت فران عملية، حتى هي طيبي فيها الفريت، طيبي فيها اللحم، اي حاجة، كذلك الخبز، حتى هي اللي دايرة 800 درهم في السوق، هنا غتبقى لكم ب 650 درهم. هذه شحال من لتر؟ 14 لتر. 14، تبارك الله كبيرة. donc كبيرة، 14. كاين عاوتاني هذه حتى هي air fryer، هذه حتى هي هو الشكل ديالها راه باين، راه كما كتشوفوا هنا كما لداخل، حتى هي يمكن لك تقلي فيها اي حاجه، تخشي الدجاجة كاملة اختي تخرجيها محمرة بلا زيت بلا والو. كذلك الفريت راه تدخلوه يخرج مقلي بلا زيت بلا حتى شي حاجة وكطيب مزيان. هذه الثمن ديالها كانت ب 900، دابا غتبقى لكم promotion ب 800 درهم. وكاينه هذه كبر منها في ال litrage، هذه 10 لتر وهذه 8 لتر. 10 لتر اللي كانت دايرة 1200 غتبقى لكم ب 900 درهم. بالنسبة للمقالي هنايا عند تخفيضات الحسين ابتداء من 25 درهم. اختي ونبداو معاك باول حاجة اللي هي طيفال اللي معروفة البغرير، هذه حجم قياس البغرير اختي ب 25 درهم ناقصين لكم فيهم كاملين. كاين كذلك هاد ال pack هذا، تخيلي معايا 3 ديال المقالي مع هاد القلابات هادو ديالهم اللي غيوقع لكم كاملين ب 150 درهم، ماشي الوحدة بثلاثة حبيبتي. شوفوا ليا الموديل راه غزال ما كيلصق ما حتى شي حاجة. هادو شحال في السوق السي الحسين؟ 200 درهم، 200. من 200 درهم ل 150 درهم ثلاثة المقالي. نزيدوكم حتى هاد الموديل هذا كيمشي pack كامل مكمول، حتى هو شحال داير في السوق؟ 250 درهم. من 250 درهم ل 180 درهم. هادو شنو كيقولوا لهم؟ غرانيت، ياك؟ غرانيت، صح. هادو راه غرانيت خطيرين البنات، ما كيحرقوا ما تيلصقوا ما حتى شي حاجة، ودائما الكبيرة والمتوسطة والصغيرة. كاين حتى هاد الشكل حتى هو غرانيت، هادي تتجي شوية الكبيرة ماشي كبيرة بزاف، المتوسطة والصغيرة. هادو تا هما شحال في السوق السي الحسين؟ 230 درهم. دابا غيبقاو لكم كذلك 170 درهم بثلاثة. pack ديال الدوش كامل مكمول اختي اللي كتلقاو ب 180 درهم، دابا غيبقى لكم في تخفيضات الحسين غير ب 120 درهم. فيه هادي ديال la poubelle، كاينه فيه هادي ديال الصابونه، كاين هادي ديال الصابون، وكاين عاوتاني هادي ديال الشيتات السنان، وكاين كذلك هادي حتى هي ديال الطواليت حاشاكم. ال pack كامل كما قلت لكم من 180 غيبقى ب 120 درهم، وراه فيه لوينات، فيه الابيض، فيه بزاف الالوان ماشي غير هذا اللون. عندك لاله هنا جوج ديال les moules، moule كبير و moule صغير، هادو ديال الكغاتان كيدخلوا للفران، الدجاج ديالهم راه ما كيترتق ما حتى شي حاجة. فيهم جوج اشكال، فيهم هذا الشكل هذا البيضاوي، وكاين هذا الشكل الدائري، وكاين كذلك حتى المربع. ثلاثة اشكال اختي اللي كانوا والان في المحلات ب 80 درهم، اليوم عند سي الحسين الشكل اللي حبات خاطرك اختي وغير 55 درهم فقط. نزيدو كذلك هذا ال pack هذا اللي خرج دابا هاد العام بزاف، كيجيو هاد les tasses هادو مع الطبيصلات ديالهم، تيجيو 6 و6 ديال الطباصل. شحال داير في السوق السي الحسين؟ 120 درهم. 120. دابا بشحال 90 غيبقاو؟ درهم، 90 درهم. 90 درهم فقط، وراه فيهم اللوينات. ها هو هاد اللون، وكاين كذلك فيهم حتى هاد اللون هذا اختي. pack كامل مكمول فيه كاع داكشي اللي غتحتاجي. من الترموسات جوج، كاين هادو ديال السكر حتى هما عندك جوج اختي، زائد البلاطو هذا اخر صيحات. الموديل شحال داير في السوق السي الحسين؟ 230 درهم. دابا بشحال غيبقى هنا؟ 180 درهم. 180. وبالنسبة للوينات كاين فيه هذا اللون وكاين فيه الابيض. كاين كذلك هذا ال pack هذا اللي كيتكون من شحال من زلافه؟ سبعة د ال pièces. سبعة ديال ال pièces في المجموع كامل. هادو ديال ال fruits اولا مثلا ديري فيها كاشي شليضات اولا شي حاجة تيجي مع الزليفات ديالو. هذا حتى هو بشحال غيبقى؟ 60 درهم. شحال داير حتى هو؟ 90 درهم. 90 درهم في المحلات. هذا غلاي ديال الماء، الا بغيتي تعمري شي قهوة اختي ولا شي حاجة على السريع. شوفي ليا هذا كيجي ديال الزجاج وهذا inox، ياك؟ inox. هذا اختي غنخليوه لك اليوم بثمن قل من ثمن الجملة، 99 درهم. هذا ديال الزجاج. وبالنسبة لهذا؟ 80 درهم. 80 درهم كذلك promotion عند الحسين. جوج بلاطوات اختي وغير ب 69 درهم عند السي الحسين. كاين اختي هادو اللي اخر ما كاين ثاني، وفي المحلات راه واصلين حتى هما حتى 100 درهم، 120 درهم. هنايا ثمن هرس دكدك، وفيهم اكيد زويوقات اخرين. بالنسبة لهادو ديال ثلاثة غيبقاو لكم ب 120 درهم. هادو راه زاج، فيهم الصغير والمتوسط والكبير. جوج بلاطوات رخامه وب 169 درهم، ثمن خطير بزاف البنات. normalement راه كتلقاي كاين المحلات اللي غير واحد كيبيعوه ب 170 درهم. دابا عند الحسين جوج اختي، الحجم الكبير والحجم المتوسط وب 170 درهم. كاين فيه هاد الزواقه وكاين كذلك هاد الزواقه. وبالنسبة لل stock راه كثير اللي جات تقضي الغرض. كاين كذلك حتى هاد les moules هادو ديال الكرانيت اللي الان في المحلات ب 150 درهم، هنايا عند الحسين 79 درهم. فيهم مشكلات بزاف، هادو راه كرانيت ما يلصقوا لك لا كيكة لا حتى شي حاجه، فيهم مشكل بزاف. كاين هكا الشكل هذا الطويل، كاين هادو ديال الورده حتى هما اللي مختلفين، كاين كذلك حتى هذا حتى هو كيتحل، شفتوه حتى هو نفس الثمن. هنايا شكيلات اخرين واحجام حتى هما مختلفين. كاين هذا اللي كيكون مسدود ما فيهش هاد اللعيبة حتى هو من 150 درهم ل 79 درهم. خمسة ديال الطباصل من 90 درهم غيبقاو لكم ب 59 درهم. دابا موديل جديد كما شفتوا، كاين pack فيه كامل، الكبير الصغير عليه المتوسط وكذلك حتى الصغار. كاين فيه هاد الزواقه وكاين فيه كذلك هاد الزواقه. هادو ثمن قلتي لي السي الحسين الجملة، ثمن الجملة. 60 درهم. 60 درهم اختي. وفيهم كذلك شكيلات اخرين، وكذلك اللي بغات كل pièce بوحدها راه كاينه. donc الا خديتي pack راه كيتقام عليك رخص. 60 درهم. بالنسبة للطباصل هنا ابتداء من شحال السي الحسين؟ 2 دراهم. من 2 دراهم. ها انتم اي شكل طاح لك في بالك راه غتلقاوه، وكلشي فيه ثمن هرس دكدك عند السي الحسين. موديلات جداد. كاين كذلك ال simple، الناس اللي كيبغيو هذا الشيء الصغير راه كاين. هنايا ثاني زويوقات اخرين، شوفوا ليا كذلك كاين هادو اللي transparents بحال هكا تا هما فيهم زويوقات. كاينين هادو ها نتوما، كاين حتى هاد الشكل. المهم اي شكل طاح لك في بالك راه غادي تلقايه. كاين كذلك حتى الكبار ديال الحطان. غادي نمشيو دابا ونشوفوا معكم ال promotion اللي فيهم. بالنسبة للطباصل الكبار ديال الحطان وديال المناسبات اختي، وإلا جاو عندك الضياف راه كاين من اكبر حجم. هذا شحال فيه؟ 45. هذا ديال 45، ها انتم راه كبير. هذا الثمن ديالو بشحال 60 غيبقى؟ درهم. 60 درهم. هذا اللي صغير عليه؟ 50 درهم. وهذا؟ 30 درهم. هذا؟ 20 درهم. وهذا؟ 15 درهم. 15 درهم. وراه كاين احجام اخرين، والزواقات حتى هما راه كيختلفوا. فيما يخص الناس اللي غيسولوا على الكوكوتات، راه جميع الاحجام متوفرة وجميع الاشكال، والثمن ديالهم كيبدا من 130 درهم بحال هذا الحجم. هذا الحجم اللي كبر منه كي 140 درهم، هذا 150 درهم، والحجم الكبير كاع كيبقى لكم 180 درهم. وراه كاين شكيلات اخرين، الناس اللي بغاو بحال هكا القدور تا هما راه كاينين. هاد الطناجر ديال المناسبات تا هما راه فيهم ثمن هرس دكدك. كاين كذلك هاد الطناجر هادو ديال الكرانيت تا هما راه متوفرين، هادو تا هما راه كاينين بثمن جد مناسب عند الحسين. بالنسبة للبانيني هنايا من 99 درهم اختي. ونبداو معاك ب la marque اللي معروفة وغنيه عن التعريف. حنا ما جايبينش لكم اختي شي حاجة اللي ما معروفاش، لا ماكون شي حاجة واعرة. هذه الحجم المتوسط 99 درهم اللي دايرة 150 درهم في المحلات. كاين اللي تبيعها اقل واحد تلقاها عنده ب 130 درهم. كاين كذلك هاد la marque هادي، شوفوا لي هادي راه ماركة برانيه، شي حاجة qualité مزيانه. حتى هي بشحال غتبقى السي الحسين؟ 170 درهم. 170 اللي دايرة 230 درهم. كاين كذلك هادي لا ماكون حجم عائلي وحجم كبير، هادي شوية وفي نفس الوقت راه كتحل كتولي لا يا بانيني، وفي نفس الوقت راه كتحل كتولي شوية. هادي حتى هي شي حاجة اخر ما كاين. بالنسبة لهادو تا هما اللي عمليين وزوينين للكوزينه، الناس اللي ما كيلقاوش l'espace بزاف فين يحطوا المعينات، هادو راه تبارك الله راه كيعزوا واخا صغار. كاين هادي الومنيوم ياك؟ inox. inox، هادي اللي الومنيوم. ها هما الثمن ديال هادي ديال inox؟ 199 درهم. 199. هادي ديال 230 الومنيوم. 230، وهادي؟ 280. 280. هادي فيها جوج طبقات، وبالنسبة ديال ثلاثة؟ 380. 380 درهم. بالنسبة للمحل راه كبير كما كتشوفوا، ما كرهناش نصوروا لكم promotion promotion، ولكن ضيق الوقت حنا كنعطيوكم غير لمحه. كما قلت لكم راه كلشي فيه ثمن زوين. بالنسبة للترموسات راه فيهم الشكل والنواع، كذلك هادو ديال التبزيره حنا وريناكم غير شكل واحد، اما راه كلشي فيه ثمن رز دكدك واخر الموديلات. اي موديل طاح لك في بالك شتي عند شي مول الماعن فاجي هنايا راه غتاخديه بثمن ناقص بزاف. هانتوما كاين كذلك هاد القطارات هادو ديال القهوه، الترموسات راه فيهم اشكال والنواع، هادو تاني ديال الماء. ندير لكم واحد الجولة خفيفة ظريفة. بالنسبة بحال هاد الشيء، هاد البواطات هادو تا هما راه فيهم اشكال والنواع. لينا هادو ديال lunch box ديال الوليدات تا هما فيهم اشكال. هانتوما ال hachoir راه فيها بزاف ديال الموديلات، ماشي غير موديل واحد اللي وريناكم. كذلك بالنسبة لهادو المقارج حتى هما راه فيهم مشكلات بزاف كيف ما كتشوفوا. البرارد كذلك راه فيهم ديال الحطه العاديه، وكذلك كاين هادو ديال الضياف حتى هما فيهم مشكلات. هاد المقالي هادو حتى هما راه كاينين متوفرين بثمن زوين بزاف، فيهم مشكلات والانواع. شفتوا معايا المحل ما شاء الله البنات راه كبير، حتى البنات اللي بغاو هادشي الرقيق راه متوفر. بغيتو المعالق، بغيتو الفراشط، كلشي كاين. كذلك كاين حتى النشار، كاين هادو ديال المصلوح، الكيسان عاوتاني هادشي العادي حتى هو راه كاين، طباصل اشكال الانواع راه كاينين. كاين حتى هاد الفراقات هادو ديال الزبدة، ديال الزيت اولا ديال الفاكهة. البلاطوات راه كاين حتى ديال البلاستيك، كاين هنايا اشكال اخرين. كاين هادو بلاطوات ديال الحطات ديال الحوت. هنا تاني كاين داكشي الرقيق كما كتشوفوا، الفراشط، وكذلك هنايا البرارد بالشكل والنواع وجميع الاحجام. بالنسبة لتوقيت العمل ديال تخفيضات سي الحسين كيبداو من 8 الصباح، كيحلوا بكري، فمرحبا بكم، وكيبقاو حتى ل 12 الليل. بالنسبة للنعت ديالهم غنخلي لكم دابا في الاخر la vidéo. كما قلت لكم راه كاينين في المحاميد، في السويقه ديال المحاميد راه معروفة في القواس، ما كاينش اللي ما كيعرفش القواس. تبعوا النعت وغيوصلكم حتى لفم المحل. وما تنسيش اكيد ال like الا ما درتيش في الاول، او ال partage او لا commentaire، وتبقاو على خير. وما تنساوش اكيد تقولوا لي في les commentaires كي جاوكم الاثمنه وكي جاوكم العروض اللي درنا لكم اليوم عن تخفيضات سي الحسين. بالنسبة لنا ديال المحل اليوم حنا معكم في المحاميد او بالضبط في القواس. القواس غنيين عن التعريف، كاع المراكشيين كيعرفوهم فين جاو. هما هادو كندخلوا مع القواس ونمشيو طواله وحده نيشان، ما ندورو له كلهكا. كي شفتوا معنا بدينا من دخلت القواس وشديناها طواله وحده حتى للراس، حتى وصلنا حدا الدائرة 10 القديمة اولا الكوميساريه. راه معروفة هاد الدائرة 10 في المحاميد، هاد البناية هادي، وعقلوا راه فوقها ديك البناية عاوتاني بيضة، كنفوتوها ونزيدو غير واحد شوية لقدام. وها هما تخفيضات الحسين على يديكم اليمين، راه كتلقاو ال panneau كبير ومكتوبه فيه تخفيضات 5 دراهم. وها منين جينا، والبنايه اللي في الراس هذيك هي الكوميساريه اولا الدائرة 10 القديمة، وها بشحال كتبعد على تخفيضات الحسين.